Donc غادي نبدا بالبروميي اكزرسيس. هو راه واحد ليكزرسيس اللي هو اكستري في ليكزامان ديال 2016 2017 سيسيون برينسيبال في الالكترونيك دو باز من طبيعه الحال. دونك اش تيقول هاد ليكزرسيس؟ عندنا اون جوب. دونك راه شرحت ديجا ليكزرسيس، غادي نحاولوا نجاوبوا عليه اون بريف. دونك عندنا هاد لا ديود باسونت. دونك فاش كتكون باسونت كنمشيو ديريكتومون كنرجعوها ان جينيراتور اللي كيعطينا 0.7 فولت. سي بون، كاين هادشي في المعطيات. من بعد كنديرو لا لوا دي مايل هنا، ولا لوا دي مايل راه شفناه دو نومبر سوربريز، دونك راه بسيط. دونك كنلقاو بلي اي 01 واش كتساوي اي 0 موان 0.7 سور ار. دونك لابليكاسيون نيميريك غادي تعطينا I01 est égal à 0,23 milliampères. La question 2, c'est d'utiliser la loi exponentielle pour déterminer VD1. Donc, je vais la loi exponentielle, c'est 0 est égal à S fois exponentielle de VT sur MT sur N fois UT. دونك اش غادي ندير؟ غادي نجيب هاد الاي اس لوطخ كوتي، غادي نقسم عليها هنايا، ومن بعد غادي ندير الايلين هنا والايلين هنا. دونك غادي الايلين غادي يحيد لي هاد ليكسبونسيون، غادي يبقى لينا ايلين دو اي زيرو سور اي اس ايت ايكالا في دي سور ان فوا يو تي. دونك في دي كيساوي ايلين دو اي زيرو سور اي اس فوا ان فوا يو تي. دونك يدي ان هنا يدي عندك اي زيرو، دونك يدي ان غادي نحاول نستعمل اي زيرو ان. دونك سي بون. لابليكاسيون نيميريك غادي تعطينا بلي في دي ان يتيكالا دونك 930,49 مليامبير اللي هي 0,93 فولت. ومن بعد لا كيستيون 3 دونك دابري ليكواسيون 1، دونك هادي اللي جبدنا في لا لوا دي مايل، هادي غادي نستعملوها فيها في دي 1 وغادي نجبدو اي 0.2. دونك اي 0.2 après l'application numérique donc presque est égal à 0,054 milliampères. Donc la question 4, donc la même que la question 2، بحال la question 2 غادي نديرو donc باش بلا ما نضيعو الوقت بحال la question 2 avec i0 2. donc غادي نستعملو في هاد لا كيستيون هادي نستعملو i0 2 عوض i0 1. دونك بسيط. غادي نمشيو ليكزيرسيس 2. دونك هذا هو ليكزيرسيس 2. دونك رسمت هنايا 3 ديال لي مايل، دونك كاين هذا وهذا وهذا اللي كبير بحال هكا. الوغ عندي هنايا دي معطيات. دونك R1 est égal à R2 est égal à 5 kΩ, RC est égal à RE est égal à 1 kΩ, ou VBE est égal à 0 volts, et C 3 supérieur à IB, donc E est égal à 15 volts. Donc غادي نحاول نكالكوليو le point de fonction اللي هو VCE et C. alors la maille 1 اللي هي هادي غتعطينا I1، دونك كتجي واحد لو اي اللي كيعطيها هاد الجينيراتور لو فوالا، كتجي هنا كتدخل هنا كدير في لا دي نو كتفرق الجوج، كتكون عندك واحد الاي ا وهنايا اي سي. دونك واضح. دونك هاد لا مايل هادي كاين اي ا، هذا قال لك هنايا في لي دوني قال لك هنا اي سي 3 سيبيريور ا اي بي، دونك راه اي بي نيجليجابل هنا، ويمكن لينا نعتبرو بلي اي ان دازت ديريكتومون كلها توتالمون دازت هنا. دونك في لا لوا دي مايل تو سامبلومون غادي نكتب I1 fois R2 moins VBE moins IE fois RE est égal à 0. Donc I1 R2 est égal à I حيت هاد VBE عطاو لينا كيساوي 0 لو فوالا.
دونك غادي نحيدو غادي يبقى ليا بلي I1 R2 est égal à IE RE. وغادي نجبد هاد لا غولاسيون هادي وغادي نسميها A. دونك غادي نمشي لمايل 2 اللي هي هادي كبيرة، وغادي نكتب moins I1 facteur de R1 R2 plus E moins I fois RC est égal à 0. Donc avec I est égal à I1 plus IE, donc la loi du nœud. Donc E est égal à I1 facteur de R1 plus R2 plus I1 plus IE fois RC. Donc d'après A غادي نعوضو، وهنا كاين بزاف ديال لي كالكول غادي يبقى غير واخا بسيط، يعني كيشد شويه ديال الوقت، داكشي علاش اختصرتو. دونك اوتوماتيكمون غادي نكتب هاد الحلقه هادي. حاولوا ديروا بوز فيديو وتشوفوا فيها مزيان وتجبدوا ورقه ونشروها وعملوها يعني سو دي سويت، دونك حتى توصلوا ليها. دونك puisque IE presque est égal à IC، دونك حيتاش هنايا IC trop supérieur à IB، دونك هذا كنيجليجيوه. دونك on a donc IC est égal à E فاكتور ديال هاد العجب هذا كامل، وغادي ندير هنايا موازن حيت غادي نرجعو لتحت. ابخي هاد الكالكول لابليكاسيون نيميريك غتعطينا IC est égal à 4, donc 6875 ملي امبير. باين كاين فيرغول. غادي ندوزو للسويت. دونك لا سويت اش كتقول؟ لا سويت غتقول لنا خصنا نمشيو لمايل 3. لمايل 3 هي هادي. دونك ديريكتومون غادي نكتب دونك RC fois I plus RE fois IC، دونك راه IE كيساوي IC plus VCE moins E est égal à 0. Donc VCE est égal à E moins RCI, donc plus RE IC. Donc on a I est égal à I1 plus IC, donc la loi du nœud. Ou I1 est égal à IC fois RE sur R2 implique E implique que I est égal à 1/5 plus 1 facteur de IC. Alors, donc غادي نجمع هادو وغادي تعطينا I est égal à 6 sur 5 fois IC. Donc VCE est égal à E moins 6 sur 5 RC plus RE fois IC. Donc l'application numérique غادي تعطينا VCE est égal à 4,895 pardon 4,6875 volts.